الصقر هو رمز الحاكم في مصر القديمة، ومن بدايات عصر الأسرات كان الصقر هو الملك، والملك هو الصقر. ليه الصقر؟ مش أي طائر أو حيوان تاني. المصريين اعتبروا الصقر حورس هو ملك السماء ورمز للملك اللي بيحكم الأرض، واتذكر في النصوص المصرية القديمة إن العدو بيحس بالشلل قدام الفرعون زي ما فريسة الصقر بتحس قدامه. الصقر سرعته بتكون حوالي 300 كيلو متر في الساعة وهو بيصطاد فريسته في السماء، ما بياكلش إلا الصيد اللي يصطاده بنفسه، وعمره ما ياكل شيء ميت حتى لو هيموت من الجوع. قوة بصره 8 أضعاف الإنسان، قوي شجاع، رمز لعزة النفس والشموخ، عشان كده شافوا إن الصقر هو الرمز المثالي لملوك الأرض. أقدم أثر لاسم ملك بمصاحبة الصقر بيرجع للملك المشهور باسم الملك العقرب، اللي ظهر اسمه على قطع فخارية تانية والصقر شايل اسمه، وتحت الاسم رمز واجهة القصر الملكي. النموذج اللي اتكرر بعد كده في أسماء ملوك الدولة القديمة، ورغم إن الاسم الشخصي للملك كان بيتكتب جوه خرطوش، لكن الاسم الملكي أو الحوري نسبة لحورس كان دايما بيتكتب بنفس الشكل القديم عشان يعبر عن الملك، والصقر شايل اسمه. مش بس في عصر الدولة القديمة، إنما كمان في عصر الدولة الحديثة والعصر المتأخر، ولحد العصر اليوناني الروماني فضل الصقر جزء أساسي من الاسم الملكي. الملك هو حورس. واتنقلت الرمزية دي للعملات الرسمية للدولة في شكل فيه كتير من التحرر اللي ظهر بيه حورس في الفن اليوناني الروماني، لدرجة بيكون صعب معاها أحيانا تمييزه هل هو صقر ولا عقاب ولا نسر. لكن في كل الأحوال كان دايما هو الرمز اللي بيساوي الملك، جنب من العملة عليه وش الملك، وجنب عليه الطائر الملكي حورس اللي اتطور في العصر اليوناني الروماني لشكل أقرب للنسر أو طائر العقاب. ومن بعد الدولة الرومانية ولحد القرن ال19 الشكل ده كان رمز ملكي لممالك وإمبراطوريات كتير. أما أول ظهور ليه في العصر الإسلامي فكان في عصر الملك الناصر محمد بن قلاوون، اللي كان الصقر أو النسر هو رمز دولته الرسمي في ال3 فترات اللي حكم فيهم. حتى نسر قلعة الجبل المشهور اللي كتير بيعتقدوا إنه نسر صلاح الدين، الأبحاث الحديثة أثبتت إنه هو كمان بيرجع لناصر الدين قلاوون مش لصلاح الدين. ورغم إن كلنا عارفين إن النسر ده هو أصل رمز علم مصر الحالي، لكن المعلومة اللي مش معروفة إن النصوص التاريخية المعاصرة للنسر ده بتوصفه إنه نسر براسين، يعني أقرب لرمز الإمبراطورية البيزنطية القديمة من علم مصر الحالي. الخلاصة إن الطائر اللي على علم مصر الحالي رمزيته أقدم بكتير من النسر المشهور بنسر صلاح الدين، ونقدر نشوفها في آثار أجدادنا بوضوح. وسواء كان الطائر ده هو صقر أو نسر أو عقاب، فأصله هو رمز الدولة المصرية القديمة اللي فضل يتطور ويتطور ويتنقل من حضارة للتانية لحد ما وصل لشكله الحالي، وبقى مزين علم مصر بشكله ده النهاردة. مصر أم الدنيا.